بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وألبسني عافيتك وجللني عافيتك وحسني بعافيتك وأكرمني بعافيتك وأغنني بعافيتك وتصدق علي بعافيتك وهب لي عافيتك وأفرشني عافيتك وأصلح لي عافيتك ولا تفرق بيني وبين عافيتك في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآله وعافني عافية كافية شافية عالية نامية عافية تولدني بدني العافية عافية الدنيا والآخرة، وأمن علي بالصحة والأمن والسلامة في ديني وبدني والبصيرة في قلبي والنفاذ في أموري والخشية لك والخوف منك والقوة على ما أمرتني به من طاعتك والاجتناب لما نهيتني عنه من معصيتك. اللهم وامن علي بالحج والعمرة وزيارة قبر رسولك صلواتك عليه ورحمتك وبركاتك عليه وعلى آله وآل رسولك عليهم السلام أبدا ما أبقيتني في عامي هذا وفي كل عام، واجعل ذلك مقبولا مشكورا مذكورا لديك مذخورا عندك، وأنطق بحمدك وشكرك وذكرك وحسن الثناء عليك لساني، واشرح لمراشد دينك قلبي، وأعذني وذريتي من الشيطان الرجيم ومن شر السامة والهامة والعامة واللامة، ومن شر كل شيطان مريد، ومن شر كل سلطان عنيد،
ومن شر كل مترف حفيد، ومن شر كل ضعيف وشديد، ومن شر كل شريف ووزير، ومن شر كل صغير وكبير، ومن شر كل قريب وبعيد، ومن شر كل من نسب لرسولك ولأهل بيته حربا من الجن والإنس، ومن شر كل دابة أنت آخذ بنواصيتها إنك على صراط مستقيم. اللهم صل على محمد وآله، ومن أرادني بسوء فأسرفه عني، ودحر عني مكره، ودرع عني شره، ورد كيده في نحري، واجعل بين يديه صدا حتى تعمي عني بصره، وتسم عن ذكري سمعه، وتقفل دون إخطاري قلبه، وتحخرس عني لسانه، وتقمع رأسه، وتذل عزه، وتكسر جبروته، وتذل رقبته، وتفسخ كبره، وتؤمنني من جميع زره وشره وغمزه وحمزه ولمزه وحسده وعداوته وحبائله ومصائده ورجله وخيله، إنك عزيز قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد